وبركاته. وصفة تاع اليوم حتكون وصفة صحية. هو كسكس القمح الكامل بالخضار. هذه الوصفة صحية ومشبعة لدرجة انه يلحق عليكم وقت العشاء وانتم ما مازلتوا شبعانين بها. كما تعرفوا انه سكان الغرب الوطن العربي كامل يحبوا الكسكس خصوصا يوم الجمعة، فراح نديروه بطريقة صحية بلا ما نحرموا نفسنا منه. حتى ولو كان الكسكس القمح العادي، طبعا هي وصفة صحية ايضا، يعني حتى ولو تستعملوا الكسكس العادي. عندي هنايا اقل من نص كاس تاع كسكس. الكاس هذا يرفد 200 مليلتر فقط. نص الكاس تاعو انا استعملت حوالي 70 جرام من الكسكس، هكاك يكون ناشف. درت له نص ملعقة كبيرة تاع زيت الزيتون. هي الوصفة كامل تحتوي على ملعقة او ملعقة وشوية، انا نقسمهم على 2، ندير نص الان في البداية ونص في الاخر. هندير له قرصة تاع الملح على حسب الكمية. راح نطيبه بنفس طريقة المسفوف اكسبريس، يعني المسفوف السريع. كنت درت لا فيديو من قبل، حنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. نفس الفكرة. راح ندير عليه الماء مغلي سخون يغلي. كيلة تاع كسكس بكيلة ونص ماء. هنا درت اقل من نص الكاس كسكس، راح ندير له شويه فوق النص نتاع الماء مغلي باش تجيني كيلة ونص هكذا، ونخليه يطيب في ذاك الماء، يتشربوا كامل الماء يغلي. نأكد ونعاود لازم يكون الماء سخون يغلي. هذه الخضر اللي كنتوا تشوفوها معايا حبة جزر، حبة كوسة وحبة لفت، نقطعهم مربعات صغيرة أو الحجم اللي تحبوه ونديروها كامل تفور. هنا زدت عليها الجلبانة اللي هي البازلاء، حوالي ملعقة ونصف تاع بازلاء. في آخر الفيديو حتشوفوا السعرات مع الوزن وكلش، اللي حب يعني يوزن واللي ما حبش توزن. راكم تشوفوا الأحجام كلها قدامكم في الصورة، ونحاول نعيرها حتى بالملعقة كي نقدر. هنا بعد الكسكس هذاك مشرب كامل الماء، حنزيد نخليه حتى ينشف شويه، يعني يتشربوا مليح، وكأني فورته تفويره الاولى. نفس المبدأ. هنا بعد ما الخضر تاعي كامل طابت والكسكس شوفوا يعني يشرب كامل ذاك الماء، ماشي حنزيد ندهنه. هنا ملي دهنته في الاول خلاص، حتى نزيد ندهنه في الاخر باش ما نكثروش الماده الدهنيه. نرجع الكسكس هذاك فوق الخضر، تكمل تفور معاه تفيرة، يعني شغل الزوجة، يعني يطيب لثاني مرة هكا حتى يفور مليح. نخليه حوالي 5 دقائق، يعني كي يبدأ يخرج الفور من الفوق نحسب له 5 دقائق ونطفي عليه. هنا جبتو شوفوا الكمية تبان ما شاء الله، لأنه الخضرة بزاف. الكسكس كمية الكسكس عادية، ولكن الخضر ما شاء الله كانت كمية كبيرة، وهي اللي حتعمر لنا الصحن. وتعرفوا أن العين تاكل قبل الفم، فنحاولوا بالخضر نكثروا كمية الوجبة. الخضر هي اللي تخلي الوجبة تبان كبيرة و تعطينا يعني إحساس أنه راح ناكلوا كمية كبيرة. زدت له هذيك الكمية زيت الزيتون، تقريبا ما بين 10 إلى 12 جرام زيت الزيتون كلش، يعني من الأول اللي درتها في الأول زائد اللي درتها هنا في الآخر، تكون ما بين 10 إلى 12 جرام. وهذه كان الكسكس تاعنا بالخضار، طبق صحي 100% ومشبع لدرجة كبيرة. تبقوا من اللي تاكلوه يعني شبعانين، يلحق وقت العشاء يا ربي تدو حاجة خفيفة في العشاء لانه تبقاو شبعانين به. زدت معاه طبعا اللبن. انا اللبن هنا ما حسبته لكمش لانه خارج الوصفه، طبعا راح تشوفوه محسوب في فيديو اليوميه، تحت تلقاو الكسكس زائد اللبن. هذه هي مقادير الكسكس كامل محسوبه. السعرات الطبق كان يحتوي على 500 سعره حراريه تقريبا، يعني 500 سعره حراريه. طبق مشبع، سعراته معقوله جدا ورائع رائع رائع.
هنا نكون لحقنا لنهاية الفيديو. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.